يا ابن رسول الله ما خاب سيدي من تمسك بكم أمنا والله من لجأ إلى حصنكم يا ليتنا ثم يا ليتنا نحظى بشفاعتكم فنفوز والله فوزا عظيما. يا نفس عن فعل الخطايا تطلعي، ذهب الشباب تتورعي، لا تخدعنك زينة الدنيا فقط قرت سواك بخدعة وتصنعي. أين القرون وعادها وثمودها؟ أخذتهم الدنيا بقبح الموضع، كم ظالم تحت التراب وهالك لم يستطع رد الجواب وما يعي. إن الحسين سليل فاطمة النعي، هالنوح يا زهرى على من تنوحي، هالنوح يا زهرى على من تنوحي، نوحك على المسموم حنة نادت والدمع بالخد باقي. أن تسألوني يا خلاك كلهم أولادي، لكنهم صاب حسين ضلبان بفادي، كل العزاء والنوح والصيحة على حسين، أبكي على على أبوهم قتيلا لابن ملجان. وإن كان ضلّا تسألوني يا هو الأعظم، كل المصايب هونات مصيبة حسين. والله دهري علي ولادي عن يميني وعن شمالي، والله ما اشوف ساعة من الحزن يرتاح بالي، وكل المصايب هوناتها مصيبة. ابكي على ولادي ذبايح يوم عاشور، وانا صبت العزا ليهم وصاب القبور، ونسيت ضلعي بصير الباب مكسور، وكل العزا والنوح والصيحة على حسين. والله مصابين حلني وهيج احزاني علي، ورث علي مصاب يوم القاضرية، راسه مشوبة وجثته ظلت رمية، ظلت ثلاثة بالعام من غير تجفي. والله لا تحسبون
وحدت والجيب شقيت وعظم علي لو دعاني. السلام عليك يا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بجنايك معانا. السلام على الحسين وعلى وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا وجهم دون الحسين عليه السلام. صلى الله وسلم على محمد وآل محمد. الله صل وسلم. وخضع على كل شيء وذل على كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت أركان ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنذر النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتغرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من غربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بغصنك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك أسرار من اشتدت فراغته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروك وظهر ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لغبائح ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته
وكم من فادح من البلايا غلتا، وكم من عثار وغيتا، وكم من مكروه نفعتا، وكم من ثناء جميل لست أهل له نشرتا. اللهم عظم بلائي وافرط بي سوء حالي، وصرت بي أعمالي وفعلت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد أعمالي، وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها بطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي واطلعت علي من سري، ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه ونفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما هو أسعده على ذلك الغضب، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه غضبك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستغيثا مستغفرا منيبا مغرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني معا، يا رب ارحم ضعف ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي همي لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد من طوى علي قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدر اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات انت اكرم من ان تضيع من ربيت، او تبعد من اديت، او تشرد من اويت، او تسلم الى البلاء من جبيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي ويا إلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت بعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا، وبشكرك ماجحا، وعلى قلوبها
المؤمن اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ما انرحمت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح ساعتنا أوطان تعبدك طائعا، وأشارت باستغفارك مذعنا، ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه غليل مكثور، يسير بضاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تقول مدته ويدوم مضاره ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين، يا إلهي سيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها ضج وأبكي بأليم العذاب وشدته، أم لطول العذاب البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك، فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج اللامنين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين أنت يا ولي المؤمنين، يا غاية أمان العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجنا فيها بمخالفته وذار طعم عذابها بمعصيته، وحبسا بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمن لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك، أم كيف تؤلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يحرق لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه، أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه، أم كيف يتغلغل بين أطباقها وأنت تعلم صدقها، أم كيف تذكر زمانيتها وهو يناديك يا ربه، أم كيف يرجو فضلك في يتغي منها
تتركوا فيها. هيهات ما ذلك الظن بك، ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك واحسانك. فباليقين الله لولا ما حكمت به من تعليم جاحديك وقضيت به من اخلال معانيك لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لاحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست اسماؤك، أقسمت أن تبلغها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجلى ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت من إنعامي متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وحتمتها وغلبت من علي أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت انت الرغيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك اخفيته وبفضلك سترته، وان توفر حظي من كل خير انزلته او احسان فضلته او بر نشرته او رزق بسطته او ذنب تغفره او خطا تستره. يا ربي يا ربي يا إلهي وسيدي ومولاي، أعمالك رقي، يا من بيدي ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي سرمدا. يا سيدي يا من علي معولي، يا من إليه شكوت أحوالي. يا ربي قو على خدمتك جوارحي واشتد على العزيمة جوانحي، وأبني الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرحوا إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك بالبارزين وأشتاق إلى غربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين وأرجو
حسني أبيك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجد لي بجودك، وعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر لي زلتي، فإنك رضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، وسريعاً